لبنان الشقيق، لبنان العظيمة، لبنان اللي فيها بيروت. طبعا معنا أخونا عباس بيعرف على نفسه. عباس سعود من لبنان، لسنتين ونص واصل على ألمانيا. طبعا هنا احنا بنحكي عن تطبيق شوب فيندا اللي هو وين محلك. التطبيق هو للمحلات العربية. انت هون بالصالون نزلت التطبيق وشفت كيف سهولة تنزيله وكيف انت تحط المحل تبعك وتحط العروض. شو رأيك بالتطبيق؟ تطبيق رائع جدا، واللي صار أحسن لما تحول للعربي. بيساعد كتير عالم اللي ما بيعرف ألماني، اللي ما بيعرف لغة، بيفوت عليه بكل سهولة. بملدن، بيشوف المحلات كلها، إذا سوبر ماركت ولا صالونات ولا أيا كان، أي محل عربي بيكون موجود بكل سهولة. أنا نزلته عندي على التليفون. يعني تطبيق كويس كثير، بتشجع الناس تنزله حتى لو فيش عندهم محلات، بس عشان يشوف العروض. طبيعي، هيدا ممتاز لكل العرب، لأنه مجرد ما تفوت عليه أنت بدل ما تدور وتبحث هون وهون راح تلاقي أي شيء بدك إياه للمحلات العربية على هذا التطبيق. أكيد بنصح بكل شدة، بنصح إنه العالم بتنزله. شكرا كثير لك وشكرا على الحلاقة الحلوة هاي. شرفتونا أكيد، ومحل محلكم أي ساعة اللي بتجوا، و100 أهلا وسهلا فيكم. الله يخليك حبيبي صالح، أنت يعني عزيز ونشاطك ما في داعي نحكي لأنه بتضل شدتنا مجروحة أكيد. الله يخليك، تسلم حبيبي، شكرا كثير. 100 أهلا. الله يحفظك يا رب. شرفت.